بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. سبحان الله. ما شاء الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. سبحان الله. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم. سبحان الله. سبحان الله. أوليس الذي خلق السماوات
محمد